القصة باختصار، مرة أنا كنت داخل حد الأحياء ووقت خروج الطالبات من المدارس، فشفت لي شاب يلف بسيارته حول الطالبات، عرفت أنه عاكس. فقمت اتصلت بأحد أعضاء الهيئة وقلت له: أبو فلان قسم، قلت له في شاب سيارته من النوع الفلاني وأنه يدور حول البنات وكذا، وواضح أنه عاكس. فقاموا وسكروا عليه ومسكوا الشاب. قلت لهم: أنا كاني عارف هالشاب ببطنه شيء ينستثير، بس شوفوا وتأكدوا لا تستعجلون. المهم جلسوه عندهم تقريبا من الظهر لين حول المغرب. ما دريت الا اتصلوا فيني قالوا: ابو عبد العزيز. قلت: سم. قال: تعال نبيك. رحت لامه. قال: ابو عبد العزيز صدق كلامك. قلت: شلون؟ قال: 9 بنات، 9 بنات مفسدين بهن الولد هذا افساد، الى درجة الموظفات منهن، في بعضهم موظفات ماخذ صرافاتهن، مو موضوع ياخذ فلوس، لا، ماخذ صرافه حاطه بجيبه، واخر الشهر مباشرة اصلا بدون ما يرجع لها بدون شيء يسحب الراتب يحطه هنا، صار يشتغل لحسابه وخل وحده تتكلم بس. لكن الشاب هذا عاد في ميزة، كريم. فأي بنت علاقة جديدة يقوم يهدي له جوال، يهدي له قلوب حب، يهدي له خاتم، يهدي له ورد، يهدي له، يعني خذ اللي انت طيح، وبعدين زي التجارة يقدم الآن وبعدين يجيبها. وللمعلومة ال9 بنات ذولي ترى ما فيهن واحدة كانت أساسا خربانة، كلهن طيبات، لكن كلهن ضحك عليهن. وواحدة تجيب واحدة. كيف واحدة تجيب واحدة؟ وهذه من أساليبهم. يقول لها: أنا بترك ما في مشكلة، بس بشرط تجيبين لي واحدة، أبغى واحدة نظيفة، ما أبغى واحدة خربانة. ولما تجي هذه النظيفة تحسبونه صدق، من حينه كذاب، أساسا كله كذب في كذب. يقول: لا زود. وهذا اللي يدعو أحيانا الخوف من بعض الصاحبات والصديقات، حتى لو كانت طيبة لا تصورين أبدا، احذروا. لأنه أحيانا يقول لها: صوري لي خوياتك، وبعدين يختار منهن اختيار. فلذلك هذه بنت مضطرة مضطهدة، فلذلك هي تسوي شيء أحيانا ما تبغاه، أحيانا يقول: جيبي لي أختك، أحيانا كذا كذا. فلذلك لتحذر الفتاة من القبول والتنازل. خلاص اعرف انه بدأ يشتغل كذا، والله العظيم ما راح يوقف. لذلك اسلم شيء انك تبلغين عنه هيئة الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. وفي وحدة اسمها وحدة الابتزاز، والله لا يعرفون اسمك ولا يدرين من انت ولا يضرونك بشيء، حريصين جدا على السرية، لان موضوع فضيحة. فكيف هم ياخذون القضية علشان يحلونها ويفضحونك؟ مو بصحيح. يا أخواتي، الطريق ذا شائك جدا، وأهم نقطة في بداية الزلل هي التواصل. مجرد ما تواصلين مع الشاب بأي شكل من الأشكال، سواء بالخاص بالسناب أو بالبيبي أو بتويتر أو بإنستغرام اعرفي أنت أنك الآن بدأتي تتجهين للهاوية. هو فقط عامل الوقت، واحدة تطيح بشهرين وواحدة تطيح بسنة فقط. وعشان تعرفين الشاب يفهم وش تبي البنت، أول ما يجيها من عند الاهتمام: يا بعد عمري وش فيك، كأنك تعبانة. وهو كل الناس يتعبون، أنا حاس أنك اليوم أنت ضايقة. وهو يدور الاهتمام، هنا قتلك قتل ومسك قلبك. ما أبي أطول بالموضوع، لكن قسما بالله بنت تواصلت مع شاب، أنا أقسم بالله إلا أن حفظها الله سبحانه وتعالى بشيء، انها راح تقع وراح تورط. والبنت تحب خلاص وجايبة محاصلة وين عند الحب، والشاب يكلم معه اكثر من واحدة. بعضهم تقول: انا اكلم هذا مدرب وهذا مربي وهذا قارئ وهذا قراي وهذا شيخ. اياك، الشيطان ما يفرط. فلذلك اذا تبين نصيحتي يا مرأة، لا تواصلين مع رجل، خذي حاجتك وامشي. في الحقيقة نقطة أخيرة: كل البنات اللي سقطن وراحن وتدهورت حياتهن وأعراضهن، كلهن كانوا يتوقعن بس هن اللي صح. للأسف تقول: لا والله العظيم إنه يحبن، والله العظيم إنه صدوق، والله إنه يموت بي، وسبحان الله تعذر لنفسها لين تقع.